طبعا التحدي ماكو احلى من عنده، واحنا نحب التحدي. اتحداك تحصل غرفة نوم مثل موديل ياقوت، سعر و quality جدا عالي. هاي الغرفة قبل لا اقول لك بسعرها، خلينا نسولف لكم نبذه عن مواصفات موديل ياقوت. هاي الغرفة جميع ملحقات الغرفة 5 ملم صاج طبيعي مع قفل ابواب، يعني هاي الوجي مع قفل ابواب 5 ملم صاج طبيعي. اغلبية الغرف اللي تنعرض بالاسواق الداخل مالتها دائما 4 ملم، يشتغلون لكم فقط الوجي 5 ملم. هاي الغرفة الابواب وجهيا 5 ملم، جميع ملحقات الغرفة تكون بهالشغل هذا. كل الغرف اللي تنعرض بسعر 3 مليون، 3 و500 لحد ال 4 مليون، يشتغلون الداخل 4 ملم، الا هذه الغرفة موديل ياقوت الابواب مالتها تكون 5 ملم وجهيا. فقط القواطع، هاي القواطع الداخلية مشتغليها 4 ملم، يعني quality عالي ومتانة وقوه و quality جدا عالي. طبعا الدنك، الهيكل الخارجي مالتها، الهيكل الدنك مع لف الابواب المجرات، مع النقوش اللي تلاحظوها، مع تاج الكنتور، مع تاج الچربايه، مع ميز المراية يكون زان. المجرات تكون black board، تحفير بالخشب. الارضيه، هذه الارضية مالتها تكون black board صاج، القوة والمتانه مالتها جدا عالية. طبعا هذه الظهر يكون شرشوبه خشب تلبيس. بالنسبة السعر، وهذه الغرفة موديل ياقوت سعرها 2,500,000 مع الشد والتوصيل مجان. هسه هنا اتحداك تلقى مثل هيك غرفة ومثل هيك مواصفات. خلينا نحكي بالقياسات. الغرفة طول الكنتور يجي 3 امتار، طبعا standard، طول الكنتور يجي 3 امتار و60، ارتفاعها مترتين و70، نزال يكون 60 سنتيم. التقاطيع الداخلية يكون ملحق بهالشكل هذا، مساحة تخزين تكون واسعة مع رف عدد واحد مع بوري. هاي بالنسبة للأبواب اللي تكون من جهة اليمين. أما الأبواب اللي تكون بالوسط، تكون رفوف عدد اثنين. طبعا التقاطيع الداخلية مثل ما معودكم دائما، التقاطيع الداخلية قابلة للتغيير. بالنسبة للأبواب دائما نشتغل لكم اياها هنا بالأسفل مجرات، هالمرة صارت أبواب فد شغلة مختلفة ومساحة تخزين تكون جدا واسعة. بالنسبة للأبواب اللي تكون من جهة اليسار تكون ملحق رف عدد واحد وبوري بالأسفل. هاي بالنسبة للتقاطيع الداخلية مالت الكنتور. أما بالنسبة للزاوية، الزاوية تكون كنتورية بارتفاع الكنتور بهالشكل هذا، طول مالتها متر و20، ارتفاعها مترتين و70، نزال يكون 60 سنتيم، يعني الكنتور والزاوية في خانة ضلع 4 امتار و80. الزاوية تكون ملحق رفع عدد واحد وبوري بالأسفل. كذلك الزاوية نقدر نتحكم بالتقاطيع الداخلية، نقدر نسويها رفوف، نقدر نسويها فقط بوري. هاي بالنسبة للكنتور والزاوية. أما بالنسبة للچرباية، هذه شكل الچرباية، كل هذا الخشب يكون خشب زان، تحفير بالخشب بهالشكل هذا، وهذه الدوشمة تكون تقشيش مادة اللايلون للحفاظ على نظافة الدوشمة. الكومودي اللي يكون من جهة اليمين يكون مجرات، كل المجرات تكون حفرة بالخشب لسهولة الاستخدام مع باب. طبعا نفس ما قلت لكم هذا يكون كله 5 ملم صاج طبيعي وبالعافية عليكم. اما بالنسبة للكوميدي يكون من جهة اليسار كذلك مجار عدد واحد مع بوري. بالنسبة مجار عدد واحد مع باب. طبعا بالنسبة للراس الناصي يكون بهالشكل هذا، هذا كله يكون خشب تحفير زان. بالنسبة لميز المراية يكون مسطح عدل، تفاصيل جدا راقية، باب مع مجر، مجر بالوسط، باب من جهة اليسار ومجر في الاسفل. هاي بالنسبة لميز المراية، طبعا الطول مالته يكون 160. بالنسبة للكوميدي الجزامه شغله مختلفة، تكون تقاطيع داخلية، رفوف عدد اثنين، مساحة تخزين جدا واسعة. هاي الغرفة انصح بها جميع زبائن معرض ومعمل خزرج الاثاث العراقي، quality جدا عالي وسعر جدا مناسب، بسعر 2,500,000 مع الشد والتوصيل مجاني، خدمة التوصيل والشد مجاني إلى جميع محافظات العراق. أرقامنا 0772 468 9805، 0781 845 40. هاي الغرفة بها أكثر من لون، اللون الصاجي اللي هو 2,500,000، اللون الأبيض ب3.25، واللون الطافي ال clear matte المطفي، اللون البندقي ب3 ملايين. عنواننا واضح عندكم. حله، شارع ابو قاسم، من جهة سوق الحلة الكبير. تحياتي للجميع.